Wow يا الله، كيف انا بدي اروح على بيت زوجي بدون ما يكون عندي فازات احط فيهم الورد؟ عن جد عن جد هدول شو ما خطر على بالي. Wow، I think هي من سيدرا، لانه جابت تنتين، وحده عطتني اياها من كم يوم وحده عطتني اياها مشان اخذها على بيتي الثاني. So هي مشان اعمل ترتيب لل skin care وال makeup. Wow wow، هون بحط شيء، اوه بيطلع. أوه. اخر شيء واخيرا. طب والله ما بيضحك، والله العظيم ما بيضحك. اللي هن هدول من مين؟ شو هدول؟ شكلهم مو منك اكيد. Okay wow baby، اوه.